بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين، ويا رب تكون بخير، ويعود عليكم الايام مع الأمة الإسلامية بالخير يا رب، واليمن والبركات. النهاردة ان شاء الله هنعمل معاكم صينية فتة العيد. كل سنة وانتم طيبين، هي علامة من علامات العيد الكبير. هنا معايا حوالي كيلو ونص لحمة هنسلقه. نسلقه بطريقتنا بقى الطبيعية، لا هنزود ولا هننقص حاجة. هنا معايا بصلتين وسط هقطعهم مكعبات، بس كده. وهنروح نجيب بقى التوابل بتاعتها. هنا كام فص من الحبهان هنحطهم، بس تكوني مفتحاها. وعندك معلقة فلفل اسمر وورق لوري، بس كده. ونغطيها سيبها بقى مع نفسها كده تغلي وتستوي مع نفسها. بس ما نحطيش ملح الا في الاخر بعد ما تستوي، عشان ما تاخدش وقت معاكي في التسويه. هنا هنقطعنا العيش قطع صغيره، وهنحط له زبده ونحطه في الفرن. انا مشغله الفرن يسخن، وقطعت العيش وهحط له بقى الزبده. هنا حوالي معلقتين زبده. انا مسيحتش الزبده، هي اصلا هتدخل الفرن وهتسيح، وكل شويه بس تقلبي فيه. هنا هقطع بس الزبده بالمعلقه كده حوالي قطع صغيره كده، عشان اوزعها على العيش كله. واقلبها واروح مدخلها الفرن. كده خلصنا من العيش. هنا بقى نيجي للرز. هنا حوالي كيلو رز معايا. هنروح نغسله وحلة على النار، وفيها برضو معلقتين كبار من الزبدة. دي زبدة صفرة بلدي. هروح حطها لحد ما تسيح. هي تسيح كده اروح نازلة عليها بالرز بعد ما نغسله. عايزة الرز يطلع معاكي مفلفل ويبقى جميل، بالطريقة دي اعمليه. ميطلعش معجن ويطلع الرزاية برزتها. ده اللي بقى تقلبي فيه كده لحد ما يتشمع بالزبدة وينشف من المية اللي كان مغسول فيها. تروحي نازله عليه بقى. عايزه تحطي له شوربه براحتك، عايزه تحطي له ميه براحتك، بس انا هنا حطيت له ميه، ما حطيتلوش شوربه. نفضل بقى نقلب فيه كده لحد ما يتشمع بالزبده. هنا كان خلاص بقى بدأ نشف من الميه كده، وبدأ خلاص. هجيب له بقى ميه سخنه وانزل عليه بيها. الرز المصري ما بياخدش ميه كتير، يا دوبك كده بيبقى ازيد من الميه، بتبقى ازيد من الرز بحوالي عقلتين او عقله كده. هنا هحط له حوالي معلقتين ملح، واقلبه واسيبه بقى يشرب ميته. تروحي موطيه عليه، بس كده. هغطيه بقى ونسيبه، بس ما تغيبيش عليه. هنا بقى نبدأ نعمل الصلصة. هنا كيلو طماطم برضو مقطعاه برضو مكعبات، واروح اضربه في الخلاط. معاه قرن فلفل احمر، وهنا قرن حامي. هنشيل بس البذر منه، هنضربهم في الخلاط. هنا حلة فاضية على النار، وتنزلي برضو بمعلقة زبدة كبيرة. سيبيها لحد ما تسيح. تكوني بتفرمي الثوم. يعني انا سبتها ورحت فرمت الثوم، حوالي نص راس توم، ومعلقة ملح صغيرة، وتفرميها او تدقيه في الهون انتي وراحتك. هنا خلاص الزبدة ساحت. هتنزلي بقى بالثوم. تفضلي تقلبي لحد ما ياخد لون اصفر، يصفر كده معاكي، ما يغمقش، يبقى لون فاتح كده. تقلبي تاني معاه فيها لحد ما تشوفيه، وتكوني ضربتي القوطة ومحضراها، لان الثوم ما بياخدش وقت على النار.
تقلبي فيه بحيث كله يبقى ايه ياخد لون واحد مع بعض. هنا خلاص كده هبدأ بقى اروح اجيب الطماطم واحطها عليه. خلاص كده. انا هنا بقى احط لها ايه، ما بحطش الا فلفل اسمر وكمون، واشوف بقى الحدق بتاعه على حسب بقى ما انت عايزه. انا هنا حطيت معلقه صغيره ملح، واحط معلقه صغيره فلفل اسمر ومعلقه صغيره كمون، وبس على كده مش هحط حاجه تاني. نبدأ بقى نقلبها ونروح سايبينها برضو تتسبك على النار. هي سهلة وبسيطة عملها، ما بتاخدش وقت يعني. نسيبها بقى نغطيها ونسيبها مع نفسها. نشوف بقى هنا اللحمة كانت استوت خلاص. هبدأ بقى ايه اظبط لها الملح بتاعها، واسيبها بقى خلاص كده. هي كده كانت الحمد لله استوت خلاص. نشوف الرز استوى ولا لسه راخر. هو كده كان خلاص دخل في السوا. بس ما شاء الله الرزاية برزت مفلفل وجميل. هنا كان لسه ما استواش، كان فاضل له حاجه بسيطه. غطيت عليه وسبت برضو ومطيه برضو النار. وهنا الصلصه برضو كانت ايه خلاص بدأت تستوي. هنا خلاص بقى الرز كده استوى خلاص كده. هطفي عليه واغطيه واسيبه. هنحط الصلصه خل حوالي معلقتين كبار كده، وهتغلي غلوه واروح طفي عليها. هي كده خلاص اتسبكت. خلاص كده كل حاجه بقت تمام. هنبدأ بس نشوح اللحمه. انا بحب اشوحها في حته زبده كده على النار تاخد لون بس. اللحمه بتاعت الفته بحب اعملها كده، حته زبده واروح منزله عليها باللحمه اشوحها فيها. ما نشفهاش، هي بس تاخد لون كده بس، بيبقى طعمها جميل. انا هنا بس عشان طلعتها طلعت معاها ورق اللورة والبصل، فبحاول ايه اشيلها بس منه. خلاص كده. حبة ملح صغيرين وحبة فلفل اسمر بس، شكرا على كده. هنسيبها ونقلبها بس ايه من الوقت للتاني لحد ما تاخد لون كلها ببعضيها كده، واروح قافله عليها النار. يعني ما بسيبهاش تنشف، هي دوبك بس تاخد لون كده. تقلبي فيها بس من الوقت للتاني وتروحي طفي عليها. ها. تقلبي بس فيها بحيث ما تنشفش منك. هي خلاص كده انا هطفي عليها وهدخل بقى اشوف العيش. هنا العيش الحمد لله اتحمر وبقى جميل. بصوا ما شاء الله شكله عامل ازاي. هحط له بقى شويه شوربه. انا ما بحبهاش شوربه كتير، يعني بحبه برضو بيبقى ايه مقرمش كده، فيه القرمشه بتاعته برضو، ما بيبقاش طري قوي. حتى الولاد عندي بيحبوه كده. هحط له معلقتين كمان وخلص على كده، واقلبهم واسيبه شويه. هنا هحط له معلقه صلصه، معلقتين كده، واقلبهم فيه. بتدي الطعم للعيش، بتبقى جميل بيه.
قلبناه كده، وهننزل بقى عليه بالرز. الطريقة دي بتاعتنا، طريقة زمان يعني، ما فيش جديد فيها ولا اختراعات ولا اي حاجة. طريقة امهاتنا اللي احنا اتعلمناها، وهنعلمها لبناتنا ان شاء الله. هي دي الفتة المصرية الاصلية. هننزل بقى بالرز كده ترصيه. كل واحدة بقى ليها طريقة في الغرف بتاعها. نبدأ بقى كده نغرف الرز ونسويه لحد ما ما نظبط الصينية كلها. البنات لازم تتعلم ولازم تدخل المطبخ وتعرف الدنيا فيها ايه عشان تعرف تعيش في الزمن اللي احنا فيه ده. كل الامهات تعلم البنات. ربنا يعين الناس على اللي هي فيه. اهو يا حبيبي كده عملناها اهي وفردناها وظبطنا الصينيه. ننزل عليها بقى بالصلصه انتي وطريقتك بقى وايه وطريقه غرفك في الاكل. يا رب يعجبكم الفيديو، وان عجبكم شير ولايك واشتراك في القناه، وربنا ما يحرمني منكم. اهو بص طريقتي بقى، انا رسمتها، عملت رسمه ورد، وهنزل باللحمه بقى عليها اهي يا حبايبي. يا رب يكون عجبكم الطريق وتكون خفيفه على قلبكم. كل سنه وانتم طيبين، وربنا ما يحرمني منكم.